النيابة العامة في واقعة مدرسة سيدز الدولية، بعض المتهمين اعترفوا بارتكابهم للواقعة. اتنين من المتهمين اعترفوا بأنهم قاموا بالتعدي على صغار مدرسة سيدز الدولية، كما أنهم أقروا بأنهم كانوا بيستدرجوا الصغار في مرحلة رياض الأطفال، وكمان تم ضبط السكين اللي كانوا بيهددوا بيه الأطفال لحظة الاعتداء عليهم. وقالوا إن هم كانوا بيقوموا بالاعتداء على الأطفال بسبب ميولهم المنحرفة تجاه الأطفال، وقالوا إن إحنا كنا بنعتدي على الأطفال بعيدا عن كاميرات المراقبة. وكمان أثبتت الهواتف المحمولة شغف المتهمين بالاعتداء على الأطفال، ولكن إلى الآن لم يكشف أي دليل إن الجريمة لها علاقة بالدارك ويب، وده اللي إحنا هنعرفه الفترة الجاية. وعلى نفس الموضوع، وزارة التربية والتعليم أصدرت تعليمات مشددة بإعطاء مهلة أسبوعين علشان المدارس تاخد فيش وتشبيه لكل العاملين، كما منعت دخول أي فرد صيانة أثناء اليوم الدراسي، ومنعت إن مدير المدرسة ينصرف إلا بعد انصراف آخر طالب. وكمان شددت على إجراء تحليل مخدرات لكل العاملين داخل المدرسة وزيادة التوعية. كان نفسنا الكلام ده يتم قبل الواقعة مش بعد الواقعة. تحياتي.